السلام عليكم، أزول فلاون، الحمد لله راكم كاع بخير. Voilà، البارح شفتو كنا في سانت اتيان في ليون، صباح كنا في الدوار قاقزه في ولاية شلف، ودوكا رانا في الحدود في مغنيه، طريق مغنيه غزوات ان شاء الله. لحين ربي في ولاية تلمسان، ونزيدو نشكروا الناس تلمسان، بارك الله فيهم على استقبال اللي داروه لنا هادو الشهور اللي فاتوا، et ça fait plaisir. حنا تشوفوا باللي ما شاء الله الشعب الجزائري من خنشلة، تلمسان، تمنراست، غردايه، سطيف، مديه، مسيله، ما شاء الله. وهنا رانا في الحدود، حدود بين المغرب والجزائر، ولا بين الجزائر والمغرب كما بغيتو. صحيتو، الله يحفظكم. Voilà، وعلى بالكم بلي كاين l'autoroute من تونس حتى المغرب. بصح المشكل وراه مشكل l'autoroute مسكره. Voilà، كي تمشوا هنا في l'autoroute. اهلا، واش راكم؟ كي راكم دايرين؟ صح عيدكم، كل عام وانتم بخير ان شاء الله. Ça va بخير؟ هيا. في الحدود. اه، رانا في الحدود. بصح علاه مسكرين الحدود هنا؟ علاش؟ ها؟ علاه مسكرين الحدود؟ ايوا، مشيت من عندهم. شكون من عندهم؟ عند الاشقاء. المغاربه. كيما Oui. داروا الفيزا. اه، ما داروا فيزا. وحنا بلعنا الحدود. اه، جات من عندك، الله غالب. ودوكا واش لازم نديروا؟ ايوا، تسقم. بعد نبنوا على جديد، بعد نبنوا على جديد ان شاء الله. تسقم الامور ان شاء ان شاء الله. الله، ان شاء الله، ان شاء الله. إن شاء الله. نتمنوا الخير ان شاء دوك الله. تسقد ان شاء الله، راها ان شاء الله، ان شاء الله، راهي قريبه ان شاء الله. قريبه قريبه ان شاء الله. يعطيكم الصحة بحول الله، الله يحفظكم. آمين. ويعطيكم الصحة وشكرا لكم، صحيتو. تمام. صحيت، في الأمان. السلام عليكم، واش راكم؟ لاباس بخير؟ صحة عيدكم، كي راكم؟ لاباس؟ واش راك؟ معليش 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 معليش، صحيت، كي راكم دايرين؟ Ça va شوية؟ هذو الحدود هذو كيف مسكرين؟ تشوف اخويا. ياه، وكيف l'autoroute تمشي من تونس تجو هنايا كلشي مسكر. تشوف. Incroyable. والله العظيم. C'est pour ça قعدنا توالى هنايا، ما نقدروش نتفاهموا بعضنا بعض. L'Europe كاع محلولة اخويا. والله 27 دولة كلشي مفتوح. ولا sans frontières. امريكان 50 pays. نهضروا عليها دروك. واش رايكم انتم؟ ماذا بينا حنا يحلوها اخويا، ماذا بينا تحل. واش نربحوا حنايا كجزائريين لو كان يفتحوا نربحوا الحدود؟ كل شيء، عندنا les avantages. اعطينا l'exemple باش هكاك الشعب يفهم. ايوا، la culture surtout. ثقافه. ايوا. كيما بكري. وعندنا جون. ايوا. مرابطون. Bien sûr. موحدين. Déjà احنا كاين اللي ديهم المغاربة ومغاربه. هذا عندها الجزائريين. خالتها تسكن تما بعدا. وكي دير بعد تروح في بالطيارة وهران كازا. كازا. كارثة كارثه، يعني déjà حنا بيناتنا الجزائريين ما قدرناش نتفاهموا، c'est pour ça ما نقدروش نتفاهموا مع المغاربة ولا مع نيجر ولا مع المالي ولا. الله يجيب الخير ان شاء الله. امين امين امين. يعطيكم الصحه، بارك الله فيكم. معنا الله ناولي البورسي. الله يبارك، راني رايح فهم justement. هي مرحبا راكم بك. حدود حدود. كاين كل شيء، مرحبا بك. يعطيكم الصحة. الله غدا يحفظك. الصباح ان شاء الله نكونوا ان فهم. شاء الله. إن شاء الله. هي. بارك الله فيكم، الله يحفظكم، ها شكرا، صحيتو. Voilà، شفتوا les Algériens. Voilà، رانا في الحدود، رانا نمشوا à jour. شوفوا، راني حراك في الجزائر، ما عندي لا passeport لا permis لا اقامه لا اعتماد لا كارت تاع ال vote، بصح راني ندور عادي في الجزائر. ودوك صحيت، دوك نوري لكم يعني الحدود هنايا بين الجزائر والمغرب، وشوفوا بعينيكم باللي l'autoroute تحبس، يعني المخ تاع واحد يحبس. وصح عندنا مشاكل مع خوتنا المغاربة بالنسبة للمخدرات، بالنسبة يعني المشكل تاع الصحراء الغربيه، بصح هذه داخله في l'ONU. Voilà، ولات داخله في l'ONU، l'ONU هي اللي تسب حل يعني سياسي ودبلوماسي. ولكن لماذا ما نديروش كيما دار الرئيس تاعنا شادي بن جديد في 89 مع حسن الثاني الله يرحمهم؟ واش داروا؟ صحيتو، على بالهم بلي كاين مشاكل، بصح تفاهموا، تلاقاو، ومن بعد صابوا حل وحلوا الحدود. على بالكم من 75 والحدود مسكرين حتى ل 88، حتى ل 88، يعني الحدود كانوا مفتوحين ب 88 حتى ل 94. Voilà، وصلنا الحدود. Voilà، كي تجو هنايا، voilà، كلشي راكم تشوفوا طريق مقطوعه، طريق مقطوعه. Voilà. Alger 613 كيلو ووهران 210. Voilà، Alger 613 ووهران 210. Voilà، شوفوا هذو هما الحدود في l'autoroute. راكم تشوفوا بسم الله، c'est pas compliqué. ارا نمشو normal، وهذه تمغنيه والمغرب ماشي بعيده، même pas شحال 15 كيلو منا. Voilà بسم الله. Voilà، c'est pas compliqué. وين راه المشكل؟ نتلاقاو بين المغاربة والجزائريين والتوانسه، موريتانيين، ليبيين، ونصيبوا حل سياسي وحل دبلوماسي باه يعني نصيبوا حلول في المجال الاقتصادي باه. صحيت، الله يحفظكم، صحيت. Voilà، وين راه المشكل؟ بصح على بالكم احنا قانونيين، كي تشوفوا هذه البلاكه ممنوع نحبس، فهمتوني ولا لا؟ Voilà، حنايا سلميين قانونيين حضاريين وديمقراطيين. Voilà، donc حبست، interdit، ممنوع. Bon يا الشعب الجزائري، يا الشعب الجزائري، على بالكم راكم تشوفوا déjà بيناتنا بين الجزائريين وما قدرناش نصيبوا حل سياسي. راكم تشوفوا هذا النظام فاسد، ما بغاش كاع يطلق الكرسي، ما بغاش كاع يطلق الكرسي. على هذا الشيء déjà بيناتنا ما قدرناش نتفاهموا. C'est pour ça ما نقدروش نتفاهموا مع المغاربه، مع التوانسه، مع المالي، مع النيجر، وهي رايحة. Parce que المشكل تاعنا داخلي، on a un problème intérieur et c'est la raison pour laquelle on a du mal à trouver des solutions politiques et diplomatiques avec nous-mêmes et avec nos voisins, par exemple nos voisins ici marocains. يا الشعب الجزائري، على بالكم نعطيكم مثال برك. شفتوا بلي هذاك السراق تاع تقدور اللي كان يحكم في سوناتراك واش دار؟ شراو واحد la raffinerie تاع البترول اللي تصف، صحيت صحيتو، شراو واحد l'usine اللي تصفي البترول في الطاليان في la Sicile. وعلى بالكم هذيك l'usine هذيك la pollution معمره فيها، وكذب على الشعب الجزائري. 1 مليار 200 millions de 1,2 1 مليار 200 millions de dollars، على بالكم شحال؟ وكذب على الشعب الجزائري. تعرفوا علاه ولا لا؟ Parce que النص من الزيت اللي راهم يديروه فيها يروح الماريكان، ما يروحش البلاد، ماش نصفوا يعني البترول تاعنا ولا الزيت تاعنا. يعني هذا الانسان، السلام عليكم، صحيح شفتوا les Algériens ولا لا؟ Ça fait plaisir، ما كان لا garde du corps لا والو. يعني نعطيكم مثال، في المغرب في محمديه حد كازابلانكا، السلام عليكم، كانت واحد الصفايه جديدة عاودوها جديدة، يسموها سامير، société anonyme. السلام عليكم، صحيت الله يحفظكم، société anonyme marocaine italienne de raffinage. من 2015 راهي حبست complètement، elle ne fonctionne plus. Elle peut raffiner chaque année 200 000 barils. 200 000 barils. 200 000 barils. السلام عليكم. هذه la capacité تاعها. لماذا سوناتراك ما يتلاقاوش مع المغاربة ويشوفوا حل سياسي؟ صحيتو. لماذا ما يسيبوش حل سياسي؟ يعني باه نشروها ولا نشرو 50%، on sait jamais. Voilà، هذه c'est une proposition هذه. اهلا، واش راكم؟ كي راكم دايرين؟ ماشي بعيد، ماشي بعيد، رانا رايحين ليها، طول راه ليها منا. Voilà، يعطيكم الصحة، الله يبارك، مرحبا، الله يحفظكم. Voilà، وراه المشكل؟ اهلا، واش راكم؟ كي راكم بخير؟ هيا اهلا، سعيدكم، كي راكم بخير؟ Bien، شفتوا les Algériens ولا لا؟ رانا في الحدود. يا بلا حدود، ما مشكل. بالله المغاربة هما اللي خسرانها الاول كي داروا الفيزا، وحنا بالله عندنا الحدود. في مراكش، في مراكش، هما الجزائريين سبابها. صعب، ما كاش دليل، ما كاش دليل. اليوم ان شاء الله نبنوا على جديد ان شاء الله، باه هكاك ان شاء الله هذو الحدود يتفتحوا وكل واحد يدور على روحه كما في الوقت ابن بطوطة. يعطيك الصحة. هيا بسم الله. شفتوا les Algériens ولا لا؟ Voilà، هذو هما les Algériens. هيا بسم الله بسم الله بسم الله. هيا صحيتو، الله يحفظكم. هيا خلق روحكم، بارك الله فيكم. Voilà، donc هذا c'est une idée، هذا c'est une idée. En tout cas الحمد لله رانا ندورو في الجزائر. صحيت، لاباس بخير الحمد لله، الله يحفظك. رانا ندورو في الجزائر بلا كوعات، بصح معليش ça va شوية. ارواح ارواح ارواح، normal عادي. كي راك داير؟ صحة عيدكم، كي راكم بخير؟ لاباس؟ الحمد لله. واش راك يا وليدي؟ واش راك يا ولدي الجزائر؟ اهلا، واش راكم؟ لاباس؟ بخير؟ غادي نديرو اسمع. يا ودي مرحبا بكم. شفتوا les Algériens ولا لا؟ les Algériens partout ما شاء الله. اروحوا، مرحبا بكم. السلام عليكم. هيا نديروا سيلفي، معليش؟ هيا نديروا فيه، نروح في الوسط. هيا رواح. هيا ها شوف، نديروا كيما هاك. ها هبط تفني، هبط، voilà. voilà. voilà، راك à jour. لا صحيح، الله يحفظكم، بارك الله فيكم، شكرا لكم. هذه ان شاء الله انتم كذلك. اهلا، واش راكم؟ كي راكم كيزام؟ بخير؟ صحة عيدكم، لعبتم بخير؟ ça va؟ بخير؟ لاباس؟ كي راكم دايرين؟ لاباس؟ بخير؟ هيا صحيتكم، اروحي ما تحشنيش، رانا كاع جزائريين. ça va؟ بخير؟ هيا السلام عليكم، صحيتو، واش راكم؟ هيا هيا، بسم الله، راني جاي غدا الصباح ان شاء الله. هيا شوف. دخلوا انتوما، دخلوا. دخلوا، ما كاش مشكل، معليش. لا، ما كاش problème. هيا بسم الله، normal عادي. هاي لا، photo photo. normal، سلموا على شاب جزائري، قول لي message شاب جزائري، معليش؟ هيا بسم الله، هيا شاب جزائري، هيا بسم الله، message au peuple algérien. ما تحشموش، رانا كاع ولاد الجزائر. en direct. اه صح، OK، معليش معليش. لا، message positif، حاجة positive. هيا تفضل، هيا شوف، message positif، message شباب، message شباب هكاك، الشعب الجزائري، normal عادي، معليش، message normal. هيا message تاعي، هيا هيا. السلام عليكم، انا مع رشيد نكاز، موت عليكم كاع les Algériens، bisous bisous. الله يحفظكم. بارك الله فيكم، يعطيكم الصحة. راكم en force ما شاء الله. يا شوفوا الشبيبة الجزائرية، والله ça fait plaisir. رانا في الحدود بين الجزائر والمغرب، voilà، راكم تشوفوا بعينيكم. كي راكم دايرين؟ ça va شوية؟ في بالي كنت فتح الحدود اليوم. ما شاء الله. والله يعطيكم الصحة، والله ça fait plaisir. انا في الحدود. voilà، هيا هيا هيا، ان شاء الله. ان شاء الله نكونوا في بطل هواري بومدين. ما شاء الله، شفتوا ولا لا؟ الله يحفظكم، يعطيكم الصحة، ça fait plaisir، والله ça fait plaisir، الله يحفظكم. voilà les Algériens، يعطيهم الصحة، شبيبة المستقبل تاع البلاد. نروحوا نروحوا، هاي normal عادي، ما كاش مشكل، بلاد الحرية ما فيها والو. الله يحفظكم، هيا اما ان شاء الله، تهلا في روحكم. voilà les Algériens، ça fait plaisir. هيا السلام عليكم. voilà donc direction ان شاء الله غزوات لكتاب عربي غدا الصباح ان شاء الله. السلام عليكم، بورسي لكتاب عربي. هيا السلام عليكم وتهلا في روحكم وتحية الجزائر.